جيش وجوه الخير، عسلامتكم الناس الكل. اليوم نهار سخون في مدينة، لذلك حبيت على فطور خفيف ظريف ويتعمل في ربيع ساعة. زيت زيتونة وثوم مرحية، زيتون وكبار وفطر ورقات ريحان. واللي تبع يوميات زوز اخوات في مدينة نعرف شنو هي الوصفة هذه، اكيد مكرونة بيضة بالطن. زدت عليهم جبن مرحي من لوندور، وانتم جبن اللي تحبوه تنجموا تستعملوه. زدت عليهم شوية فلفل اكحل والملح لا، خاطر بطبيعته زيتون والكبار وجبن مالحين. لهنا زدت الريكوتا وجبن مثلثات، خلطتهم مع بعضهم وخليت جبن يذوب مع المكونات الكل. لهنا حضرت ال plat بتاعي مكرونه سباجيتي، زدت عليها sauce blanche وشوية طن وريقات ريحان وصحة وبالشفاء. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore.